وردة سرها المحبة. جبن مرياح 100% حليب. مع سماحة شيف مسهلها البنة. ليبرتا للأسفار والسياحة، حجاجنا معتمرين في مموعينينا. بالما une eau d'une excellente qualité. أنا جربت بالما وانتي وقتاش؟ بالما source de nature au quotidien. صباح الخير، مرحبا بكم الناس الكل في حلقه جديده من الماتينال. في حلقه اليوم الجمعه باش نحكيو على الرجيم المتقطع، الرجيم اللي مش متواصل، باش نشوفوا اسكو هو حاجه باهيه ولا خايبه، كيف باش نحكيو على الصدفيه بعد شويه وغيره من الاركان موجوده ومتوفره في برنامج الماتينال. خليكم معنا ما تبدلوش البرنامج وما بعدنا نقولوا بونجور لي فيفي. بونجور فاطمه، احوالكم؟ الحمد لله سافا سافا. بونجور سافا. بونجور قرب الويكاند قرب الويكاند. نصب على الساده المشاهدين كالعاده، نقول لكم ان شاء الله صباحكم خير وزين وبنين، واستنوني من بعد في الروبريك غوسيستال باش نحكي المره هذه على حوايج الرجال. كيف فاطمه صباح على الساده المشاهدين، الناس الكل اللي قاعده تفرج فينا توا في الماتينال على قناه التاسعه. نقول لهم استنوني من بعد في التراندويك باش نحكيو باش نعديو لكم برشا كليبات جدد، وللاسف هي باش تكون الجمعه الاخرى اللي نخدموا فيها تراندويك على خاطر اليوتيوب خدم المقص معنا في الماتينال على لي دروا دوتور، دونك نحاولوا نلقاو حل اخر احنا اون اتوندون. سينو تكتشفوا معايا انا الجمعه الجايه ان شاء الله روبريك جديده نهار الجمعه. ميرسي بوكو البنات. نمشيو مع بعضنا للكوجينه، معنا الشيف فاتن والشيفة حياه. صباح الخير، نهاركم زين، صباح النور. صباح الخير، يعيشك. لاباس الحمد لله. محفلين الجو اليوم كالعاده. كالعاده ان شاء الله. بون نبدا، تقولي شنو باش تعملي انت باش نقول لك شنو باش نعمل انا. اليوم باش نبدا بالكابكابو اللي بالسفن، وباش نعملوا الخشاف اللي بالسفرجل، وباش نعملوا ان غراتان بالمقرونه ورده والجبونات والقوطه مرياح ومشخشخ. حافله، حاجه مشخشخه، حاجه ما نجموا لي برودوي هذوما ما نجموا نكونوا كان مشخشخين الجو. انا اليوم باش نعمل حاجه بنينه يحبوها العباد الكل، اللي هي كور كولون او شوكولا. الكور كولون او شوكولا هو الجاتو الصغير، يجي كان صغير، هو ما يجيش ان كور كولون خبزه كبيره، يجي كان في حاجات صغيرين كيما هكا دي مول انديفيدويل، ويتحط سي ان ديسير يتحط في الصحن. وقت اللي نحطوه في الصحن يلزم وقت اللي احنا ننزلوا على قلب البسكوي نتاعنا الجاتو اللي باش ناكلوه، هو القلب نتاعو يسيل في وسط الصحن. هذاك علاش يقولوا له كور كولون، وذاك علاش معناها يعملوه في مثلا في سان فالونتان تلقى برشا غوسيتات نتاع كور كولون، على خاطر الشوكولاته محبوبه، على خاطر ومعاه هو باش نعمل اون كريم انجليز. الكريم انجليز يعرفوها الناس كل صعيبه، خاطر معناها خدمتها رقيقه برشا، في ساعات نجم تتهلك، في ساعات نجم تدور. لكن بالكريم باتيسيير سمارت شيف وصلت نعمل كريم انجليز، هي تتحط تحت الكور كولون باش وقت تسيل الشوكولاته في الصحن تجري مع الفاني والشوكولا مع بعضهم، حاجه بنينه ومزيانه. الوغ ما تبعدوش علينا، احنا هنيا باش نعطيوكم لي زاستيس الكل نتاع اللي باش نعملوه اليوم. في حتى هما فاتن وفتحيه دونك ميرسي بوكو لشيف. نمشيو مع بعضنا نشوفوا سبوت الخاصه بالما، ونشوفوا الجروب اللي انا سميته جروب اني على خاطر فما ادم تواتي معاهم نسرين بن سالم معاهم يوسف الزريبي. نشوفوا لي كوتش محضرين ونرجعوا. مي بالما مي منبع طبيعي riche en magnésium et en calcium. Palma, une eau d'une excellente qualité. أنا جربت بالما وانتي وقتاش؟ Palma, source de nature au quotidien. Salut tout le monde, كالعادة معكم les coachs Edem et Youssef. Aujourd'hui, on va faire un body combat, c'est un concept Liss Mills. Donc tout le monde, on va commencer. Allez tout le monde, courez. C'est la troisième chanson de Body Combat. C'est la première pique cardio. On va augmenter la fréquence cardiaque.
On va travailler sur l'endurance et la puissance. Donc mes amis, levez votre genou plus haut. Through the fire, I'll keep burning on. Well, I'll hold myself together when it all goes wrong. The fires, they keep burning on. Oui, c'est le bec. Alors on va décoller. On va commencer par les jab et creuse. 1, 2, 1 et 2. Allongez vos bras, ciblez le nez. Le cou à l'auteur des épaules. Serrez le centre du corps et pivotez les épaules. On va changer la combinaison. On va faire hypercute. L'hypercute, c'est un coup vertical qui vise le sous-menton. Donc il faut engager votre hanche et pivoter les épaules. Excellent. Maintenant, on va bouger, revenez. 1, 2. Excellent. On va ajouter le crochet. Et boum. Excellent. Levez le coude et ciblez la mâchoire. Pivotez et engagez. Excellent tout le monde. One man. Jab et creuse. Encore plus rapide. Allez tout le monde. Allez. Step. Excellent. Bougez encore. Maintenant, on va faire combinaison. 8 coups et cette combinaison. On va ajouter 8 coups à la combinaison tout le monde. Jambe droite en avant encore. 8, 7, 6, 5. Uppercut. Bougez. Crochet. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 3, bouge. Excellent tout le monde. Vous cherchez la force. Excellent. Oui. One more. 1, 2, step. Encore. Même principe. L'autre jambe. Copier-coller. Allez tout le monde. Mais maintenant, on va augmenter plus et plus l'intensité. Allez tout le monde courir. Jambe gauche en avant. Même principe. Jab et creuse. Serrez vos poings plus fort et augmentez beaucoup de force. Il faut garder les genoux pliés et décoller le talon arrière. Même combinaison, même principe. C'est l'hypercute. Gloves off, we're finished. You better hand our feet. I nurse your battle scars, but you leave. Vous cherchez la force. To bleed, so please don't take me for no fool. Excellent. I spent a lifetime in your shoes. Now I'm walking. Now I'm walking through the fire. I'll keep burning on. Même principe. Well, I'll hold myself together. Ajoutez le crochet et la force. Et engagez votre hanche. Excellent. One more. Jab et creuse. Maintenant plus vite. Allez tout le monde.
Respirez. Encore. One bloc. One more tout le monde. Courez. On va ajouter 8 coups à la combinaison. Même principe, comme la jambe droite. 8, 7, 6, 5. Bougez. 4, 1, 2, et go! Allez. Cherchez la force. Encore 2. One more. Et boum. Bravo tout le monde. Excellent Youssef. Bravo. كانت اليوم سي لا سيونس دو بادي كومبا. ان شاء الله تكونوا تعلمتوا مليح واستفدتوا مليح من البادي كومبا. دونك à la prochaine. باي باي. ميرسي بوكو لي كوتش يعطيكم الصحة. نشوفوا مع بعضنا مرة أخرى سبوت الخاصة بالما واستناو باش نحكيو على الصدفية. مي بالما مي منبع طبيعي riche en magnésium et en calcium. Palma, une eau d'une excellente qualité. أنا جربت بالما وانتي وقتاش؟ Palma, source de nature au quotidien. كما قلت لكم تويكا باش نحكيو على الصدفيه. هذاك علاش معنا الدكتوره اسماء سيود ظريف اللي هي نوتر ديرماتو اللي باش تحكينا على الصدفيه وشنو هي الحكايه نتاعو. بونجور مدام. بونجور، نشكرك على الاستضافه فاطمه. مرحبا. اليوم باش نحكي لكم على الصدفيه. الصدفيه ولا زيدا صفرة شيحه يسميوها التوانسه ولا لو بسوريازيس. هي هذايا التهاب يصير بارتيكوليرمون في الجلده، ما ينجم يجي في برشا اعضاء اخرين ما خاصه المفاصل. باهي خلينا باش مدام اسماء بدات تحكي ديريكت في الصدفيه باش نحكيو على الصدفيه شو نشوفوا اسبابها شنو هي الاعراض الوقايه ممكن والعلاج. اما قبل لازم نرجعوا للكوجينه راهو فهمت. ونحب نذكركم انه الفقره هذه راهي برعايه السيت med.tn. نرجع بعد على شيف. مرحبا مرة أخرى فاتن. شنو باش تورينا توا باش نوريكم الكبكابو السفن يلزمو يتفوح مليح باش يشرب الفاح نتاعو. نحطوا له الملح، الفلفل الأكحل، الكركم، شوية كمون، شوية تابل، هريسة عربي. وباش نركبوا الصوص تومات يلزمها تطيب شوية باش نحطوا شوية زيت زيان معاه شويه بصل مرحي، ونحطوا شويه طماط فريش لازمها تكون طماطم طريه ما تجيش بالمعجونه الكبكابو تولي غامقه ولا هريسه اوتوماتيكمون. احنا باش نفوحوا الحوت سي لارجمون سوفيزون معناها ما اكثرش من هكاكا. باش نحطوا صوص التيب ونفوح الحوت ومن بعد نتعداو للحاجه للإتاب اللي بعدها. باهي انا هنا عندي الحليب حطيته يسخن. هوني باش نعمل كريم انجليز، مانيش باش نعمل كريم باتيسير. باش نعمل كريم انجليز يلزمني اقل كريمه من اللي مكتوب فوق الباكو. هما يقول لك على الباكو تحط نص لتر حليب. انا كم باش نحبها كريم انجليز اللي هي كريمه نورمالمون ما فيهاش نشاء، نجي نحط من الباكو الكل نحط مغرفه برك باش تجيني كيما كريم انجليز قد نحط باكو نعقدها تجي التراوه نتاعها كيما الكريم انجليز. خاطر الكريم انجليز هي الباز نتاعها. نحطوا حليب يغلي وناخذوا الاصفر العظمه والسكر نركضوه مع بعضه، ومن بعد الحليب اللي يغلي نصبوه فوق العظم اللي ركضناه هذاك ونرجعوه للطنجره نتاعنا ولا الكاسرونه ونقعدوا نطيبوا فيه. لكن في الخدمه نتاعها صعيبه ياسر على خاطر اولا فيها موفمون نتاع تحريك، لازم ديما تتحرك اون ويت. معناها كي نبداو نحركوها هكا نبداو كينا نعملوا في النمرو 8 تتسمى اون ويت. ديما نبداو يدنا في قاع الطنجره ولازم ديما تبدا في قاع الطنجره. فوالا كانك تكتب في نمرو 8.
et en même temps يلزمها التيب في سخانه معناها ما تعديش ل 85 دوغري. اذا كان عديت ل 85 دوغري العظم يتيب اكثر من القيمه ويولي منقمش. اذا كان العظم تنقمش لا كريم مشات تهلكت. هذاك علاش انا لقيت لكم حيله اخرى تعملوا بها الكريم انجليز، خاطر العباد الكل تحبها في الديسير على سيات اللي هو نسربيوه في احنا يحبوا الكريم انجليز لكن صعيبه شويه عاملينها. انا نقول لكم خذوا نص لتر حليب وحطوا عليه مغرفه بركه كريم باتيسير سمارت شيف وانتم تعملوا كريم انجليز ناجحه وبنينه وفي رمشه عين سورتو. انا نطيب الكريمه نتاعي ومن بعد ترجعوا لي باش نعملوا مع بعضنا لو كور كولون يا فاطمه. ميرسي بوكو لي شيف يعطيكم الصحه. الوغ نرجعوا نحكيو مع الدكتوره اسماء سيود ظريف. قلت لي نوتر ديرماتو اللي باش تحكي لنا اليوم على الصدفيه. باهي نعطيو فكره للناس شنو هو الصدفيه وكيفاش نجم نعرف اسكو عندي صدفيه ولا. الوغ الصدفيه كما قلت لك هي التهاب يجي في الجلده، فيه زوز انواع نتاع اسباب. اسباب داخليه نقولوا واسباب خارجيه. الاسباب الداخليه هو شنو هو ان فيت خاطر الصدفيه هي كيلكو بار سي اون مالادي ايريديتير وراثيه. هذاك علاش الصدفيه مرضى مزمنه وما تبراش. دونك ماهيش مخطره. معناها انا توا نحب جو في باسي لو ميساج اللي صدفيه مرضى ماهيش مخطره في اغلب الحالات، ماهيش معديه، اما متداوله برشا خاصه في تونس، وراثيه اما معناها لا ترانسميسيون نتاعها ماهيش شينات. مش معناها هو بشرطه كي البو عنده صدفيه معناها الصغار الكل عندهم الصدفيه ولا الام. نجم تكون واحد عنده صدفيه كي تجي تسالوا بوهم وما عندوش مي بوتيتر عمته خالو حاجه كيف ما هكاكا. وفما زاده الاسباب الخارجيه واللي احنا يلزمنا نعرفوهم ويلزم المريض يعرفهم باش يحاول يتحكم في هكا المرضى نتاعو هذيك اون اسي دو لا كونترولي. والاسباب الخارجيه هذوما فيهم خاصه الاسباب اللي توسكي اغريسيون للجلده. على خاطر من بعد نحكيو اللي الصدفيه ان فيت كي سو مانيفيست بار دي بلاك معناها بقع يجيو خاصه في المناطق نتاع الاحتكاك كيما المرافق كيما الركب كيما في الركايب كيما مثلا في الشعر. بصفه عامه البلايص اللي فيهم لو بلوس دو تروماتيزم. دونك ماذا بينا ديما الناس اللي عندهم الصدفيه نقولوا لهم يحاولوا يراجعوا نفسهم في تصرفاتهم. تو لي فاكتور اللي نجموا يشيحوا الجلده هذاك علاش سي امبورطون باش بيان يدغاتي الجلده. فما شويه اسباب كيما نقولوا احنا نتاع عوامل بكتيريا وهذا خاصه للصغار. برشا عباد ان فيت سورتو الصغار يفون دي بوسي دو بسوريازيس بعد اون انفيكسيون استريبتوكوك معناها اون انجين ولا حاجه هكاكا. دونك هذا مهم نعرفوه. فما ادويه تتسبب في الصدفيه وهذه خاصه بالنسبه للناس الكبار. مي بون مغلبهم ما نحبش نسمي انا توا شنو ما الادويه باش ما يمشيوش المرضى يوقفوا دوياتهم من غادي لغادي. لا مي خاصه بالنسبه للكهول اللي تظهر عندهم صدفيه في سن متاخر ويبدا عنده مرض اخر ماذا به يعلم طبيب نتاعو نتاع الجلده ولا الطب العام كيف جاته صدفيه شنو ما الادويه الاخرين اللي ياخذهم باش كان هكاكا ننظروا في الموضوع هذايا. وهو الطبيب نتاع الجلده كان يلاحظ والا يشك في دواء معين يعلم الطبيب المباشر الاخر باش يصير نوع من الاتفاق. من غير ما ندخلوا احنا في ديتاي نتاع العلاج شنو ولا الوقايه شنو. تو انت قلتي فما اسباب داخليه ومعناتها وراثيه وفما اسباب خارجيه كيما دوايات ولا احتكاك ولا فيروس ولا اي حكايه. هل الزوز الصدفيه في جرتهم ما تداواش والا لا؟ معناها انا شنو الذنب ياخذ تويك ادويه شنو نقعد عايشه بها صدفيه؟ هو ان فيت اسم الله عليك مثلا افترضنا انت عندك صدفيه يا فاطمه سيكو عندك ان جين وارثته من عائلتك تحير بك الدواء تحير مثلا بك الدواء وتحير بك ستريس. فما سي فري ان فيت برشا عباد يقول لك الصدفيه لا كاليفي دون مالادي بسيكوسوماتيك. سي فري الصدفيه اللي هي ان فيت مرضى كيما قلت لك مزمنه مي مزمنه مش على طول تمشي وتجي تمشي وتجي. دونك احنا موسميه يعني متقطعه ماهيش موسميه ماهيش مشكل في موسم مي سا ايفولو نقولوا احنا باللغه الطبيه سا ايفولو بار بوسي انتر كوبي دو ريميسيون. معناها واحد يكون قاعد تجيه بوسي جينيرالمون بيريود دو ستريس صحتك تقوى يكثروا مش الحكا هي تكثر هيك لي بلاك اللي نحكي عليهم هذوكم اللي جينيرالمون سا كوانسيد افيك لو ستريس سا كوانسيد واحد اعصابه متوتره جينيرالمون في الشتاء. وتنقول لكم علاش على خاطر معناها الاشعه فوق البنفسجيه عندها دور ايجابي في الصدفيه. دونك كي تغيب علينا شويه في الشتاء سا كونتريبي
c'est pas par rapport vraiment للمناعة mais par rapport les rayons ultraviolets directement على الالتهابات اللي يصيروا في الجلدة كما نشوفوا توا في الصورة على مستوى الأدمة. باهي نمشي للغسيل. بونجور دكتور، مرحبا بك في الماتينال. هوني حكينا على الاسباب كما تو كنت تذكر، هوني كيفاش نقيو رواحنا من الصدفيه معناتها، شنو هما الحاجات اللي نجموا نعملوهم باش نقيو رواحنا من الاعراض مداحه شويه معناتها؟ هو الوقايه جوستومون كما كنت نقول، المرضى بالصدفيه كيف يبداو متحكمين ومتمكنين من الاسباب اللي تخلي الصدفيه نتاعهم تظهر، يحاولوا يجتنبوهم كما بون حكينا قبيله على الادويه، نعلموا الاطباء نتاعنا. مي حاجه مهمه جدا مثلا اني الصدفيه تجي العباد جلدتهم شايحه، دونك سي تري امبورطون ديدغاتي الجلده بيان سور بدي كريم يكونوا ادابتي، خاطر قد ما تبدا الجلده الطبقه المتقرنه اللي هي لا كوش كورني لا بلو سوبرفيسيال ادغاتي، قد ما هاك لا ديسكواماسيون معناها ظهور القشور تنقص وحتى الالتهاب ينقص. كما قلت احنا زاده ايفيتي لي تروماتيزم، مثلا واحد مش لازم ديما هكا معناها متركز على مرافقه فوالا اللي باش يصلي ومش لازم على ركابهم، يفو ايفيتي الحكين. هي صحيح ان الصدفيه راهي فما حالات تاكل، مش هي باغ ديفينيسيون نو، مي برشا عباد تحك سا رونتر ان بتي سي لو ستريس يخليهم هو اكزاكتومون فما كوم ان سيركل فيسيو. وفما حاجه ديما نقولها للمرضى نتاعي، بربي ما تقشروش هكا لي بلاك، خاطر فما ساعه من غير ما يشعر يحب يقشرهم في باله ينقص برات، يحسها برات ينحيها هذاك راهو تقشير لا بلاك دو بسوريازيك مده 5 دقائق يطول في الدوري نتاعها 15 يوم. دونك نقول لهم بربي اللي باش تقشروا بيه حطوا حتى شويه فازلين، ديجا لا سانساسيون دو ديمانجيزون دو تقشير تنقص، ومن غير ما تشعروا راهو تقصروا في البوسي نتاعكم هذايا. فهمت. باهي شربان الماء مثلا عنده ضخ؟ لا با فريمون شربان الماء، على خاطر احنا مش حكايه نقص ماء، حكايه ترطيب الجلده معناها ونيابورت حاجات في ديكور غرا، يعني حاجات مزيته. فهمت كيفاش؟ حاجه اخرى ناكد عليها، خاطر احنا ديما شو كما قلت هو صدفيه مرضى مزمنه، مي لو بوت نتاعنا شنو؟ ماهيش باش تختفي مع الاسف معناها تنقص، مي باش هكا لي بوسي يبداو معناها اقل حده ممكنه، ولكن ليسباس اللي بيناتهم ابعد. كيفاش هذا يصير؟ دونك بالوقايه اللي توا جاوبت عليها، وفي العلاج فما دي برانسيب سامبل. ديجا انا توا باش نسالك على، حكينا على الوقايه، حكينا على اسبابها شنو تسبب شنو اللي يخلي يعني تهيجك الصدفيه، خاطر هي جيها بريود تهفت وجيها بريود تهيج فيها الصدفيه. شنو العلاج اللي يعني للمواطن اللي قاعد يتفرج فينا توا يجم ياخذوا ابار الدويات بيان سور؟ اسكو فما ايجين دو في؟ اسكو فما حاجات يعملهم في الدار بيان سور مع الدويات اللي لازم يكونوا مواظب عليهم؟ داكور، دونك ليجين دو في سا تورن برينسيبالمون اوتور دو كيما قلت لك احنا نجتنبوا لي تروماتيزم، نجتنبوا ستريس. هو صدفيه الغسيل برشا ليه ولا غسيل ما فما فيه حتى اشكال، ما يخليهاش شيء، ما يخليهاش لا الحكان لا. باغ اكزومبل مثلا كل واحد يمشي للحمام وحارزه تفتل ماذا بينا اون ايفيت فوالا لو غوماج ما نحكوش. سي سا لو بلوز امبورطون. نوعيه الشامبوان ما عندهاش دخل؟ لا با فريمون، الحقيقه سي با اون اليرجي دو كونتاكت. فما حاجه اخرى هي صدفيه تجي برشا للعباد اللي سكون ابل لو سندروم ميتابوليك، سكر وغلط الدم وستريس واوبيزيتي وتباجيزم وكل شيء. دونك ليجيان دو في معناها تعاطي الرياضه، اجتناب التدخين، اجتناب تعاطي الكحول، واحد يحاول يضعف شويه ينقص على روحه ستريس. فهمت؟ هذوما كلهم سي دي فاكتور كي اميليور ليتا بسيشيك بصفه انديريكت ليتا نتاع الصدفيه. ما يركزش معاها برشا ويحك ولا خاطر سي بسيشيك على الاخر، يولي يحك حاسه نفسيه اكثر منه. فيها عامل نفسي كبير ياسر، صحيح فيها عامل نفسي كبير ياسر، واللي يلزم زاده يفو ريلاتيفيزي، خاطر كيما قلت هي الصدفيه راهي عموما ما هيش مرضى مخطره. دونك راهو اغلب الحالات الصدفيه ما هيش منتشره ياسر، ما يلزمش واحد يعمل لها قاعده وكراسي اكثر، ما هيش معديه. صحيح اللي نظره راهو المجتمع معناها المرضى اللي كيسوفر دو بسوريازيز جينيرالمون يحسوا رواحهم الناس تغزلهم على جنب وشنو هذا وما يحبش يسلموا. مي راهو فريمون معناها انا توا لو بوت خاصه سي ترانسميتر للراي العام اللي راهي ما هيش مرضى معديه، ما هيش مرضى خطيره في اغلب الحالات. دونك اسيي فما معناها حالات ساعات هكا جوز دورات هنايا نقول لهم بربي انساوه حتى شيء ينساوه معناها فو لي زيدغاتي اي سا ساريت لا فوالا.
ميرسي بوكو دكتورة أسماء سيود ظريف اللي هي أخصائية في الأمراض الجلدية. ونحب نعاود نذكركم إنه الفقرة هذه هي سبونسوريزية وبرعاية ماد بوان تي ان، السيت اللي تنجموا تدخلوا له وتلقاو الأطباء التوانسة. ممكن كل واحد شنو هو المرضى اللي عنده، دونك يلوج في طب اختصاص. ادخلوا الماد بوان تي ان وتتلقاو الطب الأكفاء اللي يتعاملوا مع ماد بوان تي ان. خذوا لي رونديفو، فوالا فاسيليتي وي الرونديفو، وسورتو انه هما يذكروكم من بعد بالرونديفو نتاعكم قبل بساعه ولا بساعتين من الملتقى نتاعكم مع طبيبكم. دونك ميرسي بوكو ماد بوانتين، ميرسي بوكو دكتوره، يعيشك، ميرسي على المعلومات اللي عطيتهم لنا الكل. نرجعوا بحذا لشف. مرحبا بكم مرة أخرى. احنا كما تشوفوا أنا وفاتن حايسين هوني في هالبلان دو ترافاي. أنا كريمتي بريسك طابت. فاتن شنو عملت توا؟ أنا توا فوحت كما قلت لكم الكابكابو، حطيت الزيت زيان والبصل والطوماط فريش والفاح اللي هو ملح وفلفل اكحل وكركم وتابل، وخليتهم يطيبوا. اونتر تان فوحت قبل السفن كما قلت لكم بالملح والفلفل الاكحل والكركم وشويه كمون وتابل وهريسه عربي. الهريسه العربي نحلها في شويه ماء باش يتخلط الفاح الكل مع الحوت بالكدا. خليته توا يسوفي تيب الصوص بالكدا. رميت فيها البصل خاطر ياخذ وقت البصل باش يطيب. الحوت ما فيهش روح، في ساعه يطيب. رميت البصلات الصحاح باش يطيبوا مع الصوص، ومن بعد باش نسقط الحوت، ومن بعد باش نحطوا الزيتون والليمون والكبار وكعيبات الطماطم والفلفل الاحمر والفلفل الاخضر مقصيص تريفات. فاتن قد ما يتفوح بكري الحوت قد ما ياخذ مطعم بنين تاع الفاح. اي من ماذا بينا من الصباح ساعات حتى قبل بليله نفوحوا الحوت اذا عندنا في الدار الحوت نفوحوه قبل بليله ونخليوه في الفريجيدير. تعملوا ماريناد تاعو قد ما يشرب قد ما يجي بنين، ياخذ مطعم بنين. اكزاكتومون. توا باش نتعداو للخشاف. هذايا السفرجل اللي باش نقصوا ونغموا بالماء ونحط فيه السكر والباتون كانيل. الخشاف اللي هو فاتن السفرجل ماهوش مرحي، ماهوش معجون، مقصوص أبراج. اما ابراج. وفما توا كي نحبوا نكونسيرفيوه نقصوه تريفات صغار ونخليوه مرسوات صغار كيما نقصوا سلاطه نتاع غله ونغليوها خشاف ويقعد بنين كيما هو. هذا الخشاف اللي باش يتاكل في وقته، اللي باش يتاكل في نهاره. هذاك حبيت نقول شنو هو الخشاف خاطر جينيراسيون جديده شويه ما يعرفوش لو تيرم تكنيك بالنسبه. يقول لك معجون، هو ماهوش معجون، هو سفرجل طايب في الجو نتاعو وشويه سكر وعود قرفه ويعطي لون احمر محلاه. ونحطوا له القلوب نتاعو باش يصيبوا جيلاتين نتاعهم. البيكتين تخرج الا بالقلوب نتاع السفرجله نورمالمون. باهي انا هنايا الكريمه نتاعي طابت كما تشوفوا فيها ومزيانه، ومعناها ما خليهاش تغلي ياسر، جوست تطيب بالكدا. نجي هنا نحط عندي المعون نتاعي فارغ ونظيف، نحط فيه الشوكولاته ونحط فيه الزبده ونحطه يغلي او باماري اللي هو ماء يغلي، لكن ماذا بيا يبدا ديما القيمه نتاع الماء ما تدخلش في الكاسرونه. نقص النار على الاخر ونحطه يغلي هكا ونحط نحركه. ماذا بيكم مغرفه لوح والا مغيز سيليكون كيما تشوفوا فيها هكا. مادام هذا ذاب نوريكم الخلطه نتاع الكور كولون وشوكولا كيفاش تجي نخلطوها مع بعضنا ايتاب باغ ايتاب باش هكاكا ما يفوتكم حتى شيء. ميرسي بوكو لي شيف، يعطيكم صحة. احنا تويكا كيما الناس الكل يظهروا في اكتوبر نقوموا بحملة تحسيسية عالمية على اكتوبر الوردي معناتها لمناهضة ولا مقاومة مرض سرطان الثدي. عافانا وعافاكم الله وربي يشفي المرضى الكل. هذاك علاش احنا في برنامج الماتينال ما احناش باش نكونوا تقليديين في طرح الموضوع هذا. ما احناش باش نقولوا شنو هو المرض شنو اسبابه خاطر حكينا فيه برشا مرات. اما المرة هذه باش نحكيو ما بعد المرض كيفاش تنجم تكمل حياتها المراه. اسكو فما حاجات يعاونوها على باش يكون مورالها باهي والا لا. هذاك علاش معنا اليوم مدام نجله والدي اللي هي مديره مركز فيفغ ميو. خليكم معنا خاطر باش تسمعوا برشا حاجات باهيين. صباح الخير مدام. صباح النور، مرحبا عايشك. ميرسي بوكو على الانفيتاسيون، على خاطر اليوم نتصور باش نوصلوا معلومات ياسر مهمين للمراه اللي واجهت سرطان الثدي وما همش
شويه راهم كسوا في تونس كسوا في العالم. ما ننساوش اللي سرطان الثدي هو اكثر نوع من السرطان اللي متداول منتشر في العالم الكل. اما زاده حاجه مهمه برشا برشا، راهو اكثر نوع نتاع سرطان نبراو منه 9 من 10 نساء يبراو من مرض سرطان الثدي، وان شاء الله يا ربي نوصلوا ل10 نساء يبراو منه. وعلاش لا ما يعملوش فاكسان ان شاء الله يا ربي. معناتها هذا كله ماهوش صحيت، ماهوش نجموا نلقاو، ماهوش فقط امل. معناتها بقدرة ربي فما العلم قاعد يتقدم. اما احنا مع مدام نجله باش نحكيو على حاجات ممكن ما تطرحش في التلفز، على خاطر ما نعرفوش المراه بعد عمليه استئصال الثدي ولا جزء من الثدي شنو تعيش، شنو حاجات اللي ممكن تعاونها باش تتخطى هالمرحله هذه. هذاك علاش مدام نجله والدي قاعدين انتم تقدموا ولا انتم لي ريبريزونطون تاع مارك اسمها انيتا. شنو الماركه هذه؟ باهي جوستومون هي المراه اليوم كي تتقبل الانفورماسيون اللي هي مرضت بسرطان الثدي نخمو تو سويت في الكوتي الميديكال الطبي. شنو هو البروتوكول اللي باش نعملوه، شنو باش نتبعوا كل شيء. من الناحيه ذيك ما عندنا حتى مشكله في تونس، معناتها عندنا كفاءات طبيه مهمه برشا برشا. اللي من بعد العمليه، نهار اللي تروح لدارها، نهار اللي ترجع لصغارها، نهار اللي باش ترجع تخدم، شنو ما الحاجات اللي هي تحتاج لهم باش ترجع تعيش عاديه كأيها الناس اللي هما ناقصها حتى شيء. صحيح. نوعيات العمليه اون فوا نشلقوا اللي عندنا سرطان الثدي نجموا يكونوا زوز انواع، نجم تكون استئصال جزئي ونجم يكون استئصال كلي. ومن بعد البدن باش يحاول يلفا سيكاتريزي باش يحاول يتاقلم مع العمليه ذيك، وهي سي باش تواصل كيفاش نقولوا البروتوكول ميديكال نتاعها وباش ترجع لحياتها العاديه. علاش نحن اليوم المراه ناقصه لانفورماسيون في تونس ما توصللهاش اللي هي عندها الحلول موجوده في تونس باش تلبس حاجات عندها مستلزمات متوفرين لها باش ترجع لحياتها العاديه. كيف نحكيو على المستلزمات شنو نقصدوا لهنا؟ نقصدوا اول حاجه باش هي خاطر باش هي ترجع تتحل اكتافها وانه سيكاتريس با وهي مايله لقدام باش ترجع تحل اكتافها وتتصرف عادي، ما تحسش روحها نقص تقعد ديما حتى يدها على قدامها، تهبط فراره طويله، تلبس دي شوز امبل، ما عادش تلبس حويجه نتاع قبل، ما عادش تمشي للبحر. الوغ كو هو الي تو افي بوسيبل باش ترجع تقعد تعيش عادي جدا. اول حاجه شنو؟ سي ان سوتيان ميديكاليزي طبي، راهو ماهوش نامبورت كيل سوتيان. صحيح هي مسكينه راهو بعد ساعات لو فات اللي هي ما عندهاش لانفورماسيون ترجع للسوتيان نتاعها القديم وتحاول تلم حاجه برشا حاجات، نجم تحط قطن، نجم تحط فرات، مي هو هذاك على خاطر ما عندهاش المعلومه. مي اون فوا تعرف اللي هي موجوده المعلومه يعني حاجه تعوض. نأكد لك اللي المرأة التونسية أنا تبهرني فريمون، معناتها هاني نقول لك أنا جو ريبريزونت علامة تجارية ألمانية، دونك نمشي نعمل دي ستاج في ألمانيا ونجي نخدم في تونس. نأكد لكم اللي المرأة التونسية ياسر قوية. راهو نهار اللي تلبس السوتيان نتاعها والبروتيز وتقف تقول لك أنا اليوم باش نخرج صغاري يتعشاو، اليوم باش نمشي للبحر، اليوم باش نرجع. سي فينومينال معناتها خاطر راهو باش نكونوا واضحين. صحيح نبراو طبيا مي زيد لازم نبراو في مخنا خاطر لو روغار دو لا سوسيتي إلي دور. الوغ كو هو حاجه عاديه جدا راهو باش نكونوا واضحين. معناتها كيما انسان بتر ايدو ولا في اكسيدون ولا ساقو ولا لا في كونتينيو، معناها الحمد لله ربي فما تويك العلاج، فما سوتيان معناها مورال نتاع العائله، فما المراه ولات واعيه بالحكايات هذم. دونك هذاك علاش احنا نعديو لكم اليوم في برنامج الماتينال في ميساج مكمل القوه نتاعك يا امراه تونسيه، على خاطر بلي سوتيان هذم ممكن باش تعرف انه مش لازم تلبس السوتيان نتاعك قديم وتحط فيه حاجات، لا مع انيتا ممكن في كل مرحله من مراحل التداوي نتاعك سواء شيميو والا من بعد تعمل راديو. دونك فما سوتيان سبيسيال هكا. مثلا المراه التونسيه دوما خرجت من البلوك، حط هكا توا خرجت من البلوك، توا خرجت من البلوك، عندها الحق باش تلبس ان سوتيان اون كوتون واسع عليها يتسكر من القدام تحكم فيه هي باش تلقى راحتها. حتى بسيكولوجيكمون هي قامت من البنج،
تقوم تغزر روحها هكا حتى شيء ما هو ناقص. فيه اون بروتيز اون كوتون ما تنزلش على الجرح نتاعها، ما ندخلوش في الكوتي الطبي بالكل، الجراحه وكل شيء. بسيكولوجيكمون حتى هي تروح لدارها، تروح لصغارها. راهو ما ننساوش اللي المراه سي لو نوايو دو لا فامي. كان المراه تروح ديموراليزي سافا امباكتي ولدها، قرايته، راجلها، خدمتها، الجو العام اللي في الجو العام تاع العائله الكل يتاثر. هي تروح فرحانه واقفه على ساقيها، تمشي تدور، سا امباكت. حتى هي باش تبرأ، اما تبرأ بوكو بلو فاسيلمون. المغالم نتاعها يكون معناتها اعلى وخير، وما عادش هكا المراه اللي تحسها سي روحت لدارها تعبه وعمليه، لا تحس روحها مازالت تحب تعيش نتاعها مازالت. يا با دو ريزون باش ما تعيش. هي كيف العباد الكل. هذا سوتيان اللي بعد العمليه، هذا بعد العمليه قد تحكم فيه. هي في بروتيز اون وات سي دو كوتون تدخل فيه بور دوني لا فورم. به المرأة سيء الا سيكاتريزي جينيرالمون اوني اونتر جمعتين 3 جمعات ماكسيموم بعد العمليه. الجرح لم الحمد لله يا ربي، وباش تبدا البروتوكول نتاع الدواء نتاعها. صحيح باش تدخل توا فتره صعيبه شويه، تنجم تكون فيها كيمياء، نجم تكون فيها اشعه، نجم تكون فيها حريبش هرمونات، انت والريزولتا نتاع لانابات نتاعها. نتعداو وقتها للسوتيان، نقولوا نحن بوست سيكاتريزاسيون. اون ني بلو دون دو بوست اوبيراتوار، اون ني دون لو بوست سيكاتريزاسيون. هوني ما عادش نجموا ما نلبسوش ان بوا، يفو اكيليبري. لازم المراه الكتف يرجع متوازن. داكوردو. دونك لازمنا نتعداو اون بروتيز اون سيليكون. داكوردو. القوه نتاع انيتا العلامه الالمانيه اللي نحن نمثلوها في المركز نتاعنا، اللي هي تعطي للمراه الشوا. اون ا لو بلو غران نومبر، عندنا اكثر انواع نتاع بروتيزات فورمات توت لي تاي. اون ا من تاي 60 حتى للتاي 125. ماك تعرف الالمان تبارك الله. التوانسه فاش قاعدين يستعملوا تو؟ سامح والله هو راهو باش نكونوا واضحين، فما برشا انواع نتاع سيليكون. لافونتاج نتاع السيليكون هذايا سي لا سيليكون ناتوريل. مثلا انا مراه لابسه سوتيان، سامحني، لابسه سوتيان وحتى في بروتيز، تمديت لو سان il s'affaisse. يب ان افي ناتوريل، سي ان افي ناتوريل. نجي نسلم عليك، نبوسك على اليمين وعلى اليسار، ما نحس حتى شيء، تتفتس تخش عليها انسان. سي ان انورم افونتاج. الحاجه القويه فيها سي دو لا سيليكون، سي اون تكنولوجي، سي دو لا سيليكون انسوفلي افيك دو لير، دونك خفيفه برشا. دونك elle peut la porter facilement. هي اش تقول لك حتى كي توصل لها الانفورماسيون وتشري بالغلط، خاطر مالوغوزمون اليوم سي ان سوجي دابو اون نو بارل با. تقعد تدخل حاشمه، سامحني عندي استئصال، تنجمش تبيع لي سوتيان وبروتيز. ليه مدام؟ راهو لازمك تدخل، وراهو لازم تاخذ اون سيونس ديسياج. راهو لا سيونس ديسياج تنجم تدوم 30 دقيقة 40 دقيقة. لازم راهو ما ينجمش ان سول سوتيان يكفي العباد الكل. مثلا باش تجيني مرأة تبارك الله قبلتها مزيانة، داكوردو، ما تنجمش تهز لا سيليكون فاسيلمون. دونك كيلو ونص فوالا مثلا لازمها بروتيل نتاعها ما فيهاش لاستيك، لازمها غونفورسي مقوية. داكوردو. هذا سي لو موديل السفينة. هذا أقوى موديل على شيل مونديال، شيل عالمية، يمثل 85% من المبيعات نتاع شركة انيتا في العالم الكل. إبا موجود في تونس، موجود لي 6 سنين في تونس. باش نوريكم القوة نتاع انيتا للشهر الوردي هذايا، خرجوه في اللون الروز. معناتها المرأة مش نجي نقولها لا لازمك تلبس سوتيان أكحل وبروديس وأخرج. ليه؟ إجا نشوفوا، فوالا إجا نختاروا، إجا نرجعوا نعيشوا لحياتنا. مثلا تجيني مرأة تقول لي راني أنا تو مازلت في الأشعة، الجلد نتاعها مازالت سنسيبل، اللي ليجيرمون انفلامي، ما نجمش نعطيها مثلا لو سفينة، باش نعطيها ان سي دو كوتون بيولوجيك، سي دو موديل حنين حنين حنين، افيك اون كوش من لوطه باش بور لا سوبورتي، افيك اون ايبونج تمص. سي تري معناتها حتى تقول لك سي اون سكوند بو، ما نحسوش تقول لك تفرهد لها على بالها. راهو صحيح نحن مركز كوميرسيال اوكي، مي انا نقول مينمون يلزمكم تحسوا بيان سور يا تحط روحك في بلاصه المراه اللي قدامك وتقوش عليك انت قاعد تقيس روحك، يا سي با لا بين دو لو فير، سي با بوسيبل. معناتها باش
تجاوب بالطلب المراه هذيا من غير ما تسمعها تستقبلها بعد ساعات نجم نقعد ربع ساعه راهو نحكيو تحكي لك خاطر هي ماذا بيها تفضفض على قلبها تقول لك راني عملت عمليه لي 4 اشهر راهو مثلا عرس بنتي وما لقيتش ما نلبس راهو معناتها بوكو سيتوياسيون حاجات فيهم المراه انت تظهر لك عاديه تلبس حوايجك كل يوم وتخرج تخدم وتستسهلها هي تقول لك مثلا باش نمشي نروح بولدي من المكتب نبدا نخمم شنو باش نلبس باش صحابه ما يشوفونيش اللي انا عامله عمليه بور نو با مثلا من بعد توصل رمارك صغيره لولدها فما حاجات راهو هذاك علاش موجوده مدام انيتا باش تيفيتي وتنحي الحكايات هذو من كل المشاكل هذو الكل اكزاكتومون توا سوتيان هذايا احنا توا ورينا 3 سوتيان الاولاني اللي هو بعد العمليه بالضبط فما هذاك سوتيان الغوز وقتاش هذاك بعد ما تبدا بوست سيكاتريزاسيون بعد العمليه فما نوعيه بركه بوست سيكاتريزاسيون عندنا 30 نوع نتاع سوتيان هذا حبيتك تقول 30 نوع نتاع سوتيان بالنسبه لي بروتيز حتى لي بروتيز عندنا 6 انواع نتاع بروتيز يا اخي سبحان الله ما فما حتى امراه عندها ثدي كيف ما الثدي الاخر يا بوكو دو فورم يا بوكو دو فورم يا اي بي ان سان فما فورمه وفما زاده لا فيرمتي مش كيف ما انسان فيرم كيف ما انسان والعمر زاده مش كيما مراه صغيره في العمر كيما ما رضعتش اون جون في مراه كبيره الكل يحكم فيك هذاك علاش انا نحب نقول للمراه راهو عندك الاختيار ما تشريش من غير ما تختار اون بلوس حاجه مهمه برشا نحب نقولها راهو في تونس عندنا الحق في بريزون شارج من الكنام قداش حبيت نقول لك انتم تحسوا بنساء تحكيوا معاهم باش تعرفوا شنو ليتاي شنو الحاجه تقلقها باش تنجم تعطيها ممكن السيليكون اللي يخصها والسوتيان اللي يمشي معاها باهي الفلوس معناتها نتصور ان الماركه شويه هكا غاليه غاليه صحيح اون شير ما نكذبش في هذا ولا ما نخبيش اما شنو نقول انا اليوم نقول البروتيز نتاعي اغلى بروتيز في العالم وي اما بروتيزي تقعد 4-5 سنين نجم نشري بروتيز رخيصه اليوم تشدني 9 اشهر عام على اقصى تقدير وتفسد وتلوح داكوردو عاد انا جو بريفير نشريها مثاليه دون لو سونس خفيفه نلبسها كل يوم نستعملها جو لامورتي وتشدني 4-5 سنين عندنا دي باسيونت عندهم 8 سنين فرد بروتيز خاطر راهو نحن نهار اللي تجي تشري من عندنا ناخذوا الوقت نقعدوا معاك نفهموك كيف تستحفظ على بروتيزك كيف تغسلها كيفاش ما ترقدش بها كيفاش كل يوم كي تنحيها في الليل فو نيت با اوبليجي باش تخرجها من السوتيان تنجم تحطها في السوتيان نتاعك تسافر تهز باكوك معاك ترد بالك من الظوافر من الخواتم حاجه سنسيبل داكوردو سي دو برودوي لا دون اكزاكتومون انتم عندكم اكثر من قلت تتعاملوا مع الكنام هكا ولا اي نحن اوني كونفونسيوني افيك الكنام دونك نقبلوا البون داشا اللي يخرج من الكنام الكنام صحيح ما تعطيش برشا تعطي كل عام 35,000 على السوتيان و90,000 على البروتيز كل عامين جينيرالمون يجيو 125 بعد العمليه اما خير من بلاش خير من بلاش اي اوني كونفونسيوني افيك لا كلام نقبلوهم معناتها انا تقول لي حبيت جوست نقول حاجه واحده شنو هو لا ديفيرونس ما بين فيفر ميو وما بين بلاصه اخرى تبيع سوتيانات ولا بروتيزات يظهر لي قوتنا في ليكيب نتاعنا في الكونساي في اللي ناخذوا وقتنا كاليتي نتاع البرودوي كاليتي نتاع البرودوي هذيك ما نناقشوش فيها نمرو واحد عالميا معناتها سي على ليشيل مونديال باش نعطيكم انفورماسيون تتبهتوا انيتا ليها 133 سنه تعمل في لي بروتيز والله جي في وراك قعدت وحدي 133 ans انيتا هي اسم المراه الاولانيه اللي مرضت بالكانسير دو سان وراجلها وقتها سي ان شيميست قال علاش مرتي ما تلبش اون بروتيز ويلا مي او بوان لا تكنولوجي نتاع البروتيز هكا بدات اون افير فاميليال اليوم انيتا موجوده في 72 بلاد في العالم موجوده في تونس لها 6 سنين العنوان نتاعكم وتليفونكم نحن موجودين في المنار فنين قرب برشا لمساحه ابن سينا سي سور لا بيربونديكولير عندنا موقع اجتماعي ياسر اكتيف الباج فيفر ميو نتاعنا نجاوبوا على التليفون حتى سؤالات راهو ما فما حتى مشكله مرحبا بكم نجاوبوكم عطينا تليفونكم مدام ليكيب نتاعنا 22 815 490
22 815 490 واحنا هذه راهو اول لقاء مع انيتا كيرز، اما راهو المره الجايه باش نحكيو على لي اكسسوار معناتها خاطر المراه بعد العمليه وبعد ما تتعالج وكل شيء فما حاجات تعملهم كيما البغاء هذاك مثلا دون فما عباد بعد العمليه مثلا نجم تكون يصير ان لانفوديم في اليد، ما فما حتى مشكله. راه ان فيت لازم لانفورماسيون توصل اللي فما حلول. صحيح، ما تسكرش على روحك الباب، عاود ارجع اسال طبيبك، اسال معناتها لو ستاف ميديكال، راهو فما حلول في تونس الحمد لله يا ربي فريمون موجودين. حتى المونشون نتاع المومبر سوبيريور الكلام تعطي بريزون شارج باش نكونوا وعندكم برشا حاجات مدام، مثلا لي سوتيان عندكم دي كولور اخرين نو؟ ان فيت مثلا هذا السوتيان موجود في 6 الوان، موجود في اللكح، في الابيض، في البيج، في الغوز، في الفيولي وفي البوردو، معناتها هي لارجمون لو شوا. بارك الله، سي بيان. بريسك كل موديل موجود انتر 3 و 4 كولوري. ان فيت نحبوا نعطيوها شوا، نحبوا نحسوها راك ما عندك حتى نقص، راك كيما اي مراه راهو حاجه عاديه وربي يشفي يا ربي الناس المرضى الكل، وربي ان شاء الله يحفظ نساء تونس الكل. ميرسي بوكو مدام نجلة الوالدي مديرة مركز فيفغ ميو. نعاود نذكركم بالرقم نتاعهم هو 22 815 490. هما يريبريزونتيو هنا يمثلوا علامة انيتا كيرز اللي هي علامة ألمانية. امشيوا اتصلوا بهم، امشيوا شوفوا على عين المكان، انتم في المنار 2 امشيوا وشوفوا شنو عندهم، بالك يعجبكم برشا حاجات. وانا حسب ما شفت المراه اللي قدامي مراه ياسر محلاوه وياسر حنينه، نتصور تعمل لكم صوم حتى كان غالي شويه، خليهم انهم يتعاملوا معاه ليك. نعم ميرسي بوكو مدام، بارك الله فيك. نخرجوا فاصل ومن بعد نرجعوا.